السلام عليكم ورحمة الله وبركاته البنات، معكم مطبخ ام مالك. اليوم البنات درت واحد الخريجه، مشيت دفعت لمالك واحد ال dossier ديال ملف طبي في ديك البلاصة البنات، فين ديك الراية راها تمايا دفعت ال dossier الطبي ديال مالك. هذيك هي الجمعية اللي دفعت فيها ال dossier. وغادي ندير معكم البنات واحد الخريجه تكون خفيفة ظريفة، وغادي نتسارى بكم شوية. ومشيت فوجت البنات، ما تنخرجش. وهاد النهار تلاقيت مع صحاباتي وخرجنا وفوجنا شوية، نقصنا من الهم شوية. انا وصحاباتي البنات كامل عندنا وليداتنا مرض، الله يجعل ربي يشافيهم وليداتهم كاملين. المهم البنات كما كتشوفوا غادي نطلع في هاد الطلعة هذه ديال باب الجياف. هاد الدريجات هادو تيخرجوا البنات في ديك البنات ديال فاس راهم عارفين، في ديك فاش جديد ديال الزنك ديال القصدير. المهم البنات شوفوا كيف كتشوفوا المناظر زوينة وعاليه البنات. ديك الغابة تما دهر المهرز عندنا تما طبيب الغسالين ديال دهر المهرز. المهم البنات جيت بكم لجنان السبيل، نوريكم جنان السبيل اللي رائع وزوين. كيجيو الناس مليل ولين يشوفوا جنان السبيل اللي فيه واحد المنظر خلاد وزوين بزاف، ونقي، ما كاينش، ما مكرفش كاع، ما فيهش بنادم بزاف. جينا حنا جوية ديك جوية 12 هكاك ديال النهار، حنا خرجنا في الصباح قضينا شغلنا لوليداتنا وخرجنا ندورو شوية. هانتوما البنات كما كتشوفوا جنان السبيل رائع وزوين بزاف. داير لكم البنات التزريب للفيديو كما كتشوفوا البنات، كما كتشوفوا هانتوما كتشوفوا الدنيا خضراء وزوينه ومناظر خلاده. المهم البنات وتابعوا معايا الفيديو ديالي حتى الاخر، عندي واحد المفاجاة في التالي ديال الفيديو. هوت المدينة قديمة وخديت واحد الحاجة انتم تشوفوها بلا ما نحرق المراحل. تابعوا معنا البنات وانتم تشوفوا اشنو خديت من المدينة القديمة. كما كتشوفوا البنات، كما قلت لكم جنان السبيل زوين بزاف. كاين هاد القنطرات هادو تيكون تحت منهم واحد الواد. دابا البنات داك الواد يبس نشف، يعني ما كاينش الشتا هاد العام، الشتا قليله. نشف البنات هاد الواد. هاد الواد كيكون فيه بزاف ديال الحوايج زوينين بزاف، منه الحوت، منهم الباط والوز كيكون كيدور في وسط الماء، داكشي كيجي زوين، البريكات داكشي زوين، كيكون منظر واعر. تيولي ان شاء الله يجي العام زوين ويجي الشتا وداكشي، عاد ديك الساعة نصوركم فيديو واحد اخر. كما كتشوفوا البنات الشجر كله مازال خضر تبارك الله، واخا ما كاينش الماء فيه كيتسقى، يعني كيسقيوه. وكما كتشوفوا البنات كاينه ديك الضايه هذيك، راها هذيك الساق، هذيك الضايه راها انا غادي نزيد نوريها لكم تشوفوا. كما كتشوفوا البنات هاد القنطرات هادو قلت لكم كما قلت لكم كيكون واحد الواد من تحت منهم. كما كتشوفوا البنات هاد الضايه هادي كتكون ضايه عامرة بالماء، وتيكون فيها الحوت بزاف، واحد الحوت ما نقول لكمش البنات، تيكون واحد المنظر واعر، كيكون كينقز وسط الماء، داكشي زوين، كيديو له الناس الماكلة كيعطيوها له، تيكون البركات هما وليداتهم موراهم غاديين، هي غادية للقدام والاخرين تابعين وليداتها موراها، تيكون واحد المنظر واعر. صافي ايه. انتم البنات هاد النهار ملي خرجت ودرت شوية وصورتكم جنان السبيل، ومشيت دفعت الملاك ال dossier ديالها في ديك الجمعية، هوت المدينة القديمة عندنا فيها ال matériel ديال الكاميرات وداكشي ديال التليفونات. خديت هاد السيلفي ديال الكاميرا باش نبقى نصور، باش ما نبقاش يتزعزع لي التليفون، ما نبقاش محطوط في الشوكة ديال المواعن وبزاف ديال الحوايج كنت كنتعدى في التصوير. خديت البنات هاد السيلفي هادي، كنتمنى تكون زوينة ونعرف نلصقها بدا. والله البنات ما حليتها، مهبلاني هدى، حلي حلي حلي، قلت لها كون نصور نحل. المهم البنات هادي نفتحها قدامكم ونرتبها، نشوف لا عرفت نركبها ولا عرفت نخدمها. بسم الله. المهم هذه ديال التليفون باينة. بسم الله. فيها البنات الميزان ها هو تيبان. شو واش نعرفو نركبوها. ها ركبت. بقاش نتعدى في التصوير البنات، راه كطوال هانتوما راني البنات شايفاها. هانتوما البنات راها طويلة، لا حطيتوها في الطابله راها تجي. هانتوما طويلة، هانتوما التليفون كيلصق فيها، مشحون نتاع التليفون. هانتوما التليفون خوا من داو التليفون. هانتوما البنات دوريها كيف بغي. هانتوما كيما بغيتو ديروه عند هذاك اللعيبة. هانتوما فلتها اللعيبة، ها ما تخافوا منها لا طيح لا والو. هانتوما المهم تقضي احسن من الشبكة ولا message الدواء مالك حيدي حيدتو. هانتوما يا بناتي بشوية هدى. هانتوما البنات صافي، هذا هو الحجم اللي يعجبني، نبقى نحط على بابو تجيني مقاده. هانتوما مع هاد العنيبه شي حبه. هانتوما البنات، ايوا البنات نتمنى تخليو لي شي حاجة في التعليق لهاد اليد الكاميرا واش زوينة ولا غالية ولا رخيصة. خديتها ب 75 درهم. المهم بنت خالتي شريتها غالية شوية، خداتها ب 3600. المهم 3600 ما عرفتش شحال نقولها بالدرهم. المهم البنات هانتوما هي اللعيبة ديالي اللي شريتها هاد النهار، كنتمنى تعجبكم. ما تنساوش البنات ديروا لي like واشتراك وشي commentaire، وشكرا لكم البنات، شكرا لكم متبعين ديالي، وشكرا للناس ديال الجزائر داخل المغرب وخارج المغرب، كنشكركم بزاف، تحياتي لكم كاملين. انتم البنات ما تنساوش ديروا لي like واشتراك وديروا لي شي commentaire تكون في مستوى. شكرا لكم البنات كاملين على الكومونتيرات اللي كديروا لي داخل المغرب وخارج المغرب، الناس اللي من الجزائر ومن تونس ومن ليبيا ومن مصر، كنشكركم من هذا المنبر، السعودية، جميع الدول كاملين كنشكركم اللي داخلين عندي، شكر خاص، وشكرا لكم اللي متبعيني ودعميني، الله يجازيكم بالخير، وشكرا بزاف لكم البنات والشابات والشباب، حتى الشباب تلقى فيهم الحال اللي ما كنذكرهمش، يعني مشات نتعودت على البنات ما راني كنشكر كلشي.